السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم حمزة الفاضلي. اليوم نتلاقاو في فيديو جديد في لي روت. دونك كونسيرنون لي روت اللي غيكون فيه تصحيح ديال الامتحان ديال الريكروتمون ديال لي تكنيسيان سبيسياليزي، تكنيسيان 3 غراد في وزارة الجيز والنقل واللوجيستيك، مينيستير دو ليكيبمون ministère d'équipement et de la logistique. Donc voilà. دونك غادي نبداو نجاوبو على لي كيسيون ديالنا، ومره نبقاو نخدمو دي زيكزامان باش هكا توجدوا ليه مزيان. دونك اول لا بروميير كيسيون on appelle une chaussée souple. chaussée souple c'est une chaussée en béton. خطأ. les chaussées en béton هما les chaussées rigides. donc الاولى خطأ. une chaussée avec des graves traités, c'est-à-dire une chaussée avec des GNT. une chaussée avec des GT, des graves traités عذرا. une chaussée avec des matériaux ne contenant pas de liant. non خطأ. donc B هي صحيحة. c'est une chaussée souple هي اللي تكون فيها les graves traités et les liants hydrocarbonés، يعني كيكون فيها الزفت le bitume. donc B la question B هي اللي صحيحة. selon les CGRRC اللي هو l'instruction sur les caractéristiques géométriques des routes en race compagnie، هذه هي la norme ديال les routes en race compagnie. le chaussée bidirectionnel يعني الطريق اللي كدي وكتجيب à deux voies normales ont une largeur de. الطريق اللي كدي وكتجيب لا لارجور نورمال ديالها باش تكون نورمال عاديه، يعني ما واسعه بزاف ما ضيقه بزاف، هي 7 متر. اتخوات الا كانت ضيقه كتب لكم اتخوات هي 6 متر. دونك البي ديريكسيونيل اللي فيها دو فوا نورمال 7 متر. لا سيرفاس دو لا روت كي كومبرون لا ou les chaussées اللي كتكون فيها لا شوسي زائد لي زاكوتمون et éventuellement les terre-pleins إلا كانوا لي terre-pleins central لي تي بي سي. تي بي سي هما دوك اللي تيكونوا فيهم الشجر تيقسموا وسط الطريق. اذا حنا عارفين ان لا بلاتفورم هي لا شوسي بلس لي زاكوتمون. دونك هنا قال لك غير لا شوسي بلس لي زاكوتمون ايفونتيلمون لي terre-pleins central. دونك هذه سي لا بلاتفورم. 4. Pour un tronçon d'une route de deuxième catégorie, une courbe de rayon 325 est déversée à 3%, déversée à 4%, non déversée. هنا غنهضروا على واحد الحاجة مهمة. deuxième catégorie. شنو هما لي غايون ديال deuxième catégorie؟ نورمالمون خصكم تكونوا حافظينهم. الطريقة باش تحفظوهم ساهلة. نحل ان وورد. نحل ان وورد عندي ديما الغايو مينيمو نورمال وعندي الغايو مينيمو ابسولي. غايو مينيمو ابسولي. دونك في النورمال عندي الكاتيجوري اكسبسيونيل عندها 1000. بروميير كاتيجوري عندها 500 250 125 في لا تروازيام كاتيجوري. هنا عندي 700 350 350. الطريقة باش كتحفظهم كنتم غادي تقسم على جوج 175 إلا هنا لي 75 يعني باش نقسموش على جوج 75. هذا كيتسمى الغايو مينيمو نورمال، هذا الغايو مينيمو ابسولي. الناس ديال لي روت غيفهموني مزيان. الغايو مينيمو نورمال تيكون الديفير ديالو في لي فيراج هو 4%، والغايو مينيمو ابسولي هو 7%. حنا هاد الرايو اللي عندنا كبر من 250، يعني الديفير ديالو غيكون قل من 4%. دونك هادي محيدة. نون ديفيرسي لا. امتى تيكون الغايو نون ديفيرسي؟ مني بالنسبه لهاد الكاتيجوري مني كيساوي دو فوا الغايو مينيمو نورمال، وبالنسبه لهادي مني تيساوي دو فوا الغايو مينيمو نورمال، ولكن بالنسبه لهادي مني تيساوي 1.4 الغايو مينيمو نورمال. اذا كالكيلاتريس 250 في 1.4 250 في 1.4 350. انا ما عنديش 350، اذا اوتوماتيكمون هنا بلا ما تحتاج لا كالكيل لا والو، بالعقل dévers à 3%, déversé à 3%.
بلا ما تحتاج تحفظ لا فورميل ولا حنا ديمونطرينا عليها. انا دابا ديستيني هادشي بالنسبه للناس اللي فاهمين لي روت، فاهمين سي كوا لو ديفير، فاهمين سي كوا لا فارياسيون دي ديفير. يعني الا كان عندكم مشكل في هادشي فتواصلوا معايا ونحاول ندير لكم كور خاص بهادشي. داكور. دونك لي طالي دو غومبلي سون جينيرالمون ريغلي. الغومبلي كيكون فيه البروبليم د ستابيليتي، دونك لوريزونتال غتكون كبر من الفيرتيكال. اذا هي اللي صحيحه 3 هوريزونتال بور 2 فيرتيكال. كيسيون 6. Quel est l'élément géométrique qui relie l'alignement droit à une courbe circulaire déversée dans le tracé en plan? Donc, qui relie l'alignement droit à une courbe circulaire déversée dans le tracé en plan, يعني اللي كيلي ما بين الفيراج والتراسي ولا دروات. خاصني نفاريي، هذاك يتفاريا فيما يسمى بلاكلوتويد. دونك بي صحيحة لاكلوتويد. لا كيسيون 7. Voilà. بالنسبة للسبعة، quelle est la distance de sécurité entre des véhicules circulant à 100 km/h? دونك جينيرالمون كاينة ان فورميل، ولكن باش منعقدوش الامور جينيرالمون تقول لك هي 60% من السرعة باش غاديين. دونك 60% ديال 100 هي 60 متر. دونك 60 متر. بالنسبة هنا راه بيان سور لو بورسونتاج مي اون متر. 0.6 وكتعطينا 0.6 في لا فيتيس اون كيلومتر باغ كتعطينا لا ديستانس اون متر. هذه فقط ان سيبوزيسيون. دونك هاد الاجابه الصحيحه 6 متر. بور لا راكوردمون دي دروات اون بروفيلونمون، في البروفيلونمون يعني اكس و زد، يعني لابسيس كيرفيلين و زد، كنديرو الراكوردمون بالبارابول راكوردمون بارابوليك. هنا كاين لو تيب دو بروفيلون ترافير سويفون. عندنا التيران ناتوريل فوق من البروجي، اذا terrain naturel supérieur à leur projet. Donc, c'est un profil en travers en déblé. Voilà, en déblé. Donc, merci beaucoup pour votre attention. إلا كان عندكم أي سؤال أو ما فهمتوش شي حاجة في هاد الأمور، أنا كنجي سوبوزي أنكم راه فاهمين هادشي كلشي. ما عليكم إلا تخلوا لي كومونتير أسفل الفيديو، إن شاء الله نحاول نجاوبكم في أقرب وقت. ميرسي بوكو.